حوش قديم وبيت ما بيسكت. كل يوم في حكاية جديدة. حكايتنا اليوم السقيفة. أبو العزم وأبو فريد ودياب عم يصلحوا دولاب الطنبر. فجأة توقع خشبة من الطنبر وبيطلع تحتها شي عم يلمع. التلاتة بيقربوا بنفس اللحظة. أبو العزم بينحني، بيرفع اللوح شوي، اللمعة بتزيد، عيونه بتوسع وتمه بينفتح وبيصرخ. وقفوا لا حدا يدقر شي. بإيد بيرجع أبو فريد وبيدفشوا، وإيده التاني بيدخلها جوا الخشب. بيبلش يغرف سلاسل ذهب، ليرات، مسابح فخمة، أحجار كريمة، وهو عم يغرف عم يضحك. قلت لكم هالطنبر مو طنبر، هاد خزنة متنقلة. أبو فريد بيقرب، بيقول له خليني أشوف. بيقول له لا، ممنوع، هاد كله إلي. وبيصرخ ملهوف: دياب جيب سطل، لا جيب كيس كبير. بيرجع بيقول له لا تخلي حدا يقرب، ساعدني، لا تخلي حدا يقرب. دياب واقف عم يضحك وعم يحكي مع أبو فريد، وأبو العزم بيمد إيده أكتر وبيتحسس في صندوق أكبر كمان عم يلمع. لك في صندوق. بيشد، ما بيطلع معه شيء. بيشد أكتر، ما في شيء بيتحرك. بيقول دياب شد معي شد معي، ودياب ولا كأنه سامع. أبو العزم عم يشد ويشد ويشد ويصرخ أكتر: لك دياب طقت خواصري، شد معي، شد شد. دياب بيقول له بابا بابا بابا، وهو عم يهزوز فيه. بعد شوي أبو العزم بيفتح عيونه، بيطلع على إيده لسه عم يشد وعم يشد. بس شو خيط البنطلون. بيطلع فيه دياب وبينفجر ضحك. بيقول له اقعد اشرب مي. أو العزم لسه مو مستوعب. قال له عم قلك شد، ليش ما بتشد؟ وفجأة بيشهق وبيركض على التواليت. بعد شوي بيطلع من التواليت وعم يفتل حوالين حاله كأنه مضيع قطعة من روحه. صار يبرم ويفتش بكل زاوية بالحوش. وينه؟ وين راح؟ بيصرخ لدياب. دياب بيجي لعنده ركض: شو في؟ شو مضيع؟ بيقول له المفتاح. بيقول له أي مفتاح؟ بيقول له مفتاح الخرابي. بيصير يفتش بجيابه، بالجاكيت، بالبنطلون، بالقميص، حتى بالكندرة. ما بيلاقي له أثر. بيقول له كان معلق هون بالبنطلون، وبيأشر على خيط البنطلون. اختفى فجأة. دياب قال له ايه بعرفه، طول بالك، هلا منلاقي، طول بالك، اكيد بالبيت، وين بده يروح يعني؟ بيقول له ابو العزم لا، اكيد انسرق. بيقول له دياب مين بده يسرقه؟ بيقول له ابو فريد، مين غيره؟ ما شفتوا كيف كان الطمع اكله؟ دياب بيهز راسه بيقول له بابا بمنامك يعني؟ أو العزم بيرد بسرعة بيقول له منام شو؟ حتى لو منام، المنامات بتكشف معادن الناس. دياب بيضحك بيقول له بابا مو معقول. بيقول له ليش مو معقول؟ بيقول له دياب في حدا بالدنيا بيطمع بهيك زبالة؟ أبو العزم بيوقف، بيطلع فيه، بيقول له ايه في. دياب بيقول له مين؟ أبو العزم بيقول له أم سطيف ناطرتني موت مشان تاخد الخرابي باللي فيها. بهاللحظة بينفتح شباك أم سطيف، بتقول له سمعتك. لك يخرب بيتك شو مقرف. أنا مشكلتي
بالحياة هي وجودك، بدك ياني أطمع بزبالتك؟ أبو العزم بيقلها أنا بعرفك بتموتي بس تشوفيني فايت على الخرابي. إيه بعرفك. بتقله وهي عم تضحك بمسخرة، ولك الله يقرفك، لقديش أفهم منك يا معتر، كل ما بتفوت على الخرابي بتغط ساعات، أنا بفكر إنك فطست جوا، روح انقلع، إذا ريحتك بتطلع ما عاد اسأل عنك. دياب بيوقف بالنص بيقول لهم خلصونا بقى، أنا يئست منكن وما رح أتدخل، إذا بتقتلوا بعض ما رح أتدخل. بيروح على الاسطبل بيرجع حامل عصايتين، بيعطي كل واحد عصاي، بيقول لهم إذا ما مشي الحال بجيب لكم أسلحة تاني. أم سطيف بتقول له هي عم تضحك، لك لمين بدك تطلع غير لأبوك الفاجر. بهالوقت بتوصل ريما على الصوت، بتقول لهم شو صاير معكم؟ دياب بيقول لها مفتاح الخرابي ضايع. ريما بتلتفت على أبو العزم بتقول له إيمت فقدته؟ وين كنت آخر مرة شفته؟ بيقول لها إيه حاجة تتفلسفي وتتذاكي، هون بالتواليت. ضربت إيدي ما لقيته. دياب بيطلع فيه بيقول له طيب خلينا ندور عليه بالتواليت. بيقول له بلا هالحكي الفاضي. بيروح كل واحد بيصير يدور بالحوش بالاسطبل بجنب العريشة تحت الكراسي وحتى بين قصص الزريعة. بهالوقت بتفوت عواطف تركض لعند ريما بتوشوشها وبيضحكوا التنتين. بتقلها ريما بعدين هلأ دوري معنا. عواطف بتقلها ايه بدور أنا بدور أنا بس عشو بدي دور. أبو العزم بيلمحها بيقول له وينو أبوك ولا خجلان يبين بعد هالعملة تبعه. دياب بسرعة بيرد بيقول له بابا عيب. أبو العزم بيقول له ليش عيب؟ عيب عليه هو، وبيسكت. بعدين بيلف على دياب بيقول له ليش عم تدافع عنه؟ ليكون انتي. دياب بيفتح تمه أنا. بيقول له ايه انتي بعرفك مو مصدق لتفوت على الخرابة. دياب بيحط ايده على راسه مستغرب بيقول له أنا آخر هم المزبلة تبعك. بيقول له مزبلة؟ هلأ منشوف كل شي بيبان. وأبو العزم بدون ما ينطر جواب بيركض بوجهه على السقيفة، بيطلع على الدرج ركض، والدرج اللي عمره ما كان يحب يطلعه، وكل ما اضطر كان يطلع درجة ويوقف درجة. أما هالمرة طلعوا كله كأنه نسيان إنه بيخاف منه، من كتر لهفته على المفتاح ما انتبه إنه نط على الدرج مثل الغزال. فتح باب غرفة دياب ووقف. الغرفة مرتبة، فيها تخت مرتب، فيها خزانة، برداية، كرسي وطاولة. الطاولة عليها دفاتر وأقلام وأوراق. أبو العزم صار ينكوش فيها، لقى ورقة مطوية، شالها طلع فيها وبسرعة طواها وحطها بجيبة قميصه، وفتل بالغرفة شوي نكوش فيها ونزل بسرعة. الكل لسه عم يدوروا، أم سطيف لسه عم تبرطم، وأبو العزم ما عاد يسمع حدا. وهو نازل وبسرعة شافته أم سطيف، قالت له يخرب بيتك فكرتك خالص، طلعت مطول وبسبع رواح. أبو العزم ولا كأنه سامع شي، كان ماسك بطنه وبوجهه على التواليت. وبالحوش الكل بعدهم عم يفتشوا، دياب لسه تحت العريشة، ريما جنب قصص الزريعة، عواطف بالاسطبل، وسطيف بالمرجوحة، وأم سطيف واقفة عند الشباك وعم تراقب الكل. بعد شوي
بيطلع أبو العزم، هالمرة مبين مرتاح وبإيده مفتاح الخرابي اللي بعده معلقة بخيط البنطلون، بس كان لابس البنطلون بالمقلوب. طلع بالناس كلها لقاهم لسه عم يدوروا، بينه وبين حاله قال دخيل الله شو إنكن كفو، وما حكى مع حدا ولا اعتذر ولا قال لهم لقيت المفتاح. مشي بهدوء، مرق من بين الكل وراح بوجهه على الخرابي. فتح باب الخرابي، انتبهوا الكل، التفتوا عليه مو مصدقين. فات وسكر الباب وراه. في أشياء بنركض وراها ومنخاف تضيع منا وما مننتبه إنه اللي عم يضيع أهم بكتير منها. كانت هالحكاية وحدة من حكايات الحوش، ولسه في حكايات ما خلصت.